اللهم لا سهل الا ما جعلته سهلا وانت تجعل الحزن اذا شئت سهلا. اذا وقفنا مع الله كلمه اللي وقفنا عليها شنو؟ قلنا من صلى على موضع طاهر من قصيده او بموضع اخر منه نجاسه فلا شيء عليه. هذه رايناها ليس كذلك. ولذلك قلنا المريض اذا كان على فراش نجس فلا باس. هذه حسنا. قال رحمه الله تعالى: والمريض اذا كان على فراش نجس فلا باس ان يبسط عليه ثوبا طاهرا كثيفا ويصلي عليه. كذلك رايناها في الحصه الماضيه ان المهم النجاسه انها تكون ان لا يباشرها الشخص بمساجده السبعة، أو إن كان جالسا كذلك لا يباشرها سواء بمساجده السبعة ولا بمساجد عضو آخر، كيف ما كان يجلس مثلا على كرسي ولا حاجة، فينبغي أن لا يمس تلك النجاسة مباشرة أو بثيابه. وأما إن جعل عليها شيء فلا بأس أن يجلس عليها أو أن يضع عليها أحد مساجده السبعة. أليس كذلك؟ مفهوم هذا؟ مفهوم؟ إذن قلنا صلى عليه. وصلاة المريض إن لم يقدر على القيام صلى جالسا إن قدر على التربع وإلا فبقدر الطاقة. يقولون أن المريض، تعرفون أن من فرائض ومن أركان الصلاة أن يكون الشخص قائما، يعني تكبيرة الإحرام ويقولون القيام لها، وكذلك الفاتحة والقيام لها. إذا هذا الاثنين يجب للشخص أن يكون قائما. فالشخص الذي لا يقدر على القيام إذا قدر على بعض القيام فليقوم. إذا قدر على القيام في تكبيرة الإحرام ولم يقدر على القيام في الفاتحة فليقوم. وتعرفون أن ضد القيام هو شنو؟ هو إما الجلوس أو الاستناد الذي يسقط صاحبه إذا نزع المستند إليه. واضح ولا لا؟ مفهوم هذا؟ شخص كيف يتك على حيط، يعني يتك كليا، بحيث أنه لو نزع لك العكاز ولا الحيط ولا الشخص يتك عليه يسقط. هذا هو أخل بالقيام، مش لازم يجلس فقط ولو اتكى. فهذا إذا قلنا أن القيام فرض في تكبيرة الإحرام وفرض في الفاتحة. فإن لم يستطع القيام في الفاتحة فليقوم في تكبيرة الإحرام وجوبا، لأن كل ركن واحد، فالشخص يجب عليه أن يأتي ما استطاع من الأركان. فإن عجز على شيء مش يتركهم الكل. إذا ما استطاع أن يقوم في الفاتحة واستطاع أن يقوم في تكبيرة الإحرام فليفعل ذلك. وعليكم السلام. إذا الشخص هذا المريض ما ينجمش يقوم، يعني له أحوال أخرى في عدم القيام. وأحوال الصلاة كما يذكرون أنها 7: 4 على الوجوب و3 على الاستحباب. 3 على الاستحباب، وأما 4 على الوجوب فهي كما قلنا القيام لماذا؟ لتكبيرة الإحرام والفاتحة. وعليه إن كان مأموما جاز له أن يتكي. ليس جاز له مع الكراهة طبعا، ولكن لا تبطل صلاته. إن كان مأموما، المأموم هل تجب في حقه تكبيرة الإحرام أم لا؟ هل تجب في حقه الفاتحة أم لا؟ لا تجب عليه الفاتحة. إذا وجب عليه أن يقوم في تكبيرة الإحرام. فإن اتكأ في الفاتحة لا شيء عليه. فإن اتكأ ولا يجلس، أن الجلوس هناك حركة زائدة، ولكن يغتفر له الاتكاء مع الكراهة. تفهموا فيه ولا لا؟ ننشر. إذن قلنا الشخص أنه يقوم أولا، يقوم مستقل، هذا الصحيح، يقوم مستقل. فإن لم يستطع، طبعا القيام في تكبيرة الإحرام والفاتحة كما قلت لكم، فإن لم يستطع فمتكئا قائما متكئا. والمقصود المتكئ الكلي ليس المتكئ الجزئي، أن المتكئ الجزئي مجرد أن يتكئ شوية حيث أن تحيل الحاجة المتكئ عليها ما يسقطش، هذا ليس لا يعتبر توكؤا مبطلا للصلاة. التوكل المبطل للصلاة هو إذا نزع سقط الشخص. إذا هذا الشخص الذي لم يستطع القيام كليا فليتكئ. فإن لم يستطع الاتكاء فليجلس مستقلا، وما يجلسش على كرسي. كثير من الناس يصلوا على الكرسي، لم يذكروا عن الفقهاء هذه، ما يجلسش على كرسي بل يجلس على الأرض، إلا إن لم يستطع لا القيام ولا الجلوس على الأرض كيف كانت ركبته توجع فيه ولا حاجة، ولا يجلس على كرسي اضطراب. إذا القيام مستقل، بعد ذلك الاتكاء
يعني القيام مع الاتكاء، بعد ذلك الجلوس مستقلا، بعد ذلك الجلوس مع الاتكاء. هذه أربعة أحوال. إذا ذهب إلى حالة وهو قادر على التي قبلها بطلت صلاته. يعني هو قادر يقوم متكئا كليا بطلت صلاته، أو قادر يقوم وجلس بطلت صلاته، أو استطاع أن يجلس مستقلا وجلس متكئا بطلت صلاته. هذه الأربعة على الوجوب. والثلاثة الأخرى على الاستحباب لغير القادرين ترتيبها على الاستحباب. فإن لم يستطع الجلوس فليضطجع. إما يضطجع على ظهره أو على جنبه الأيمن أو على جنبه الأيسر مستقبلا للقبلة، ويومئ، وإن استطاع أن ينزل بجبهته وإلا يومئ عليه السلام. واضح هذه 7 الأحوال أو لا؟ إذن 4 على الوجوب: قيام هو الأصل مستقل، اتكاء قيام على الاتكاء، جلوس مستقل. أنا أسألكم شكرا المعرض ماشي نسينا المعرض الحصة الماضية أن يسألكم وما جاوب الشيوخ مش فاهم عليها إذن القيام أحوال الصلاة، هكذا أحوال الصلاة. ستارة موجود أحوال الصلاة. إذن الأولى القيام حال كونه مستقل. هذه منصوبة على حال. القيام مستندا، الجلوس مستقلا، والجلوس مستندا. فإن لم يستطع فهذه على الوجوب ترتيبها، هذه على الوجوب أحوال الصلاة على الوجوب. وهنا ترتيب هذه الثلاثة التي ستأتي على الاستحباب، اللي هي الاتكاء أولا أو الاضطجاع قصد. الاضطجاع أولا على جنبه الأيمن فالأيسر فعلى ظهره، وإن لم يستطع بالكلية فعلى بطنه مستقبلا وجهه للقبلة. وهذه الأخيرة لا يجوز أن يفعلها إلا إذا عجز عن الآخرين. يعني هذا نجم يتكى، هو نجم يتكى على جنبه اليمين، ولكن يتكى على ظهره لا إشكال. هو الأولى أن يتكى على جنبه اليمين، ولكن لم يستطع فجاز له أن يتكى. ليس لم يستطع، هكذا من عنده استطاع الاتكاء على جنبه اليمين والاضطجاع على جنبه اليمين، ولكنه يعني استلقى على ظهره وصلى ورجلاه مستقبلتين القبلة، هذا لا إشكال. فعل مكروها لأنه ترك مستحبا، فعل خلاف الأولى فقط، ولكنها لا تبطل صلاته. أما إذا كان اتكى على على الصدر، على صدره، هذا لا تصح صلاته إلا إذا عجز عن 3 أحوال. هذه لا يتكئ على صدره إلا إذا عجز عن هذه الأحوال. وشوفوا هو في الحقيقة أحيانا التفصيل يفسد الدرس، لكن مش ما كنخلوش بعضكم مرة أخرى. وأنا قلت لكم هذه الأربعة على الوجوب، ولكن المشهور أن هذه الاثنين على الاستحباب. يعني إذا هو نجم يقوم هكذا يصلي، نجم يقوم هكذا يصلي متكئ على الحيط وجلس مستقل، هنا الأولى له أن يقوم متكئ على الحائط. فإذا جلس مستقلا وهو قادر أن يتكئ لا تبطل صلاته، لأن مشهورة أن هاتين على الاستحباب. إذا هذا الأربعة على الوجوب، إذا مر لحالة وهو قادر على الأخرى بطلت صلاته إلا في هاتين الحالتين، والله تعالى أعلم. هو ما فهمش هذه الأحوال، ولكننا نحن زدنا التفصيل الحمد لله.
قال شيخ على الترتيب، نرى على الترتيب وثلاثة على الاستحباب، ترتيبه وجوبا، وثلاثة أخيرة على الاستحباب. إذن قال أن الشخص إذا أراد أن يجلس، احنا قلنا الجلوس إما متكئا أو مستقلا. إذا صلى هكذا فالهيئة المستحبة أن يتربع، يجعل رجليه إلى الأمام متربعا ويصلي متربعا، ولا يفترش ولا يتورك ولا يفعل الإيقاع، بل يتربع استحبابا. فإذا فعل أي حالة صحت إلا أن التربع أولى. والتربع هو يفعله الشخص إذا نوى أنه قائم. يعني إذا كنت تقرأ تكبر الصلاة أو تقرأ الفاتحة أو السورة فأنت متربع. وكذلك الركوع والرفع من الركوع، إذا أردت أن تسجد ولو لم تستطع السجود ولو كنت بالإيماء فاجعل رجليك إلى الخلف، فيه دليل أنك الآن في السجود. إذا كانت أحوال القيام كلها تكون رجلك إلى الأمام، رجليك إلى الأمام متربعا. وإن أردت السجود وأفعال السجود والجلوس بين السجدتين فتجعل يعني تجلس الافتراش أو التورك كما هو عند المالكية، لأن المالكية لا يرون لا بالافتراش ويكره عندهم الإقعاء، والجلوس كله عندهم تورك هو أن يجلس على شق وركه الأيسر، والله تعالى أعلم. إذن يجلس متربعا كما قلنا. قال المصنف: وصلاة المريض إن لم يقدر على القيام صلى جالسا إن قدر على التربع، يعني إن قدر على التربع فيتربع، وإلا فبقدر طاقته، لا يكلف الله نفسا إلا وسعها، والأمر إذا ضاق اتسع طبعا. وإن لم يقدر على السجود فليومئ بالركوع والسجود ويكون سجوده أخفض من ركوعه. الشخص اللي عنده وجيعة في ظهره وإلا ما ينجمش يسجد، هذا كله يومئ، ما ينجمش يركع ولا ما ينجمش يسجد لأي عذر من الأعذار فهذا يومئ. فإذا أراد الإيماء للركوع وهو قادر على القيام فليومئ للركوع من قيامه، واليومئ للسجود من جلوس. يعني هو ينجم يقف ويجلس كذلك، ولكنه ما ينجمش ينحني سواء الركوع. مثلا كثير من الناس أكرمه الله تعالى يكون عملية على عينه مثلا، يحذر الطبيب أنه ما يجعلش رأسه أخفض من جسده، ما ينجمش لا يركع ولا ينجم يسجد، ولكن ينجم يوقف وينجم يجلس. فهذا الشخص إذا أراد الركوع طبعا يقوم يكبر، فإذا كبر وقرأ الفاتحة والسورة وأراد الركوع فليومئ من حالته هاته وهو قائم واقف. فإذا أراد أن يسجد هو ما ينجمش يسجد بالطبيعة، فليجلس وليومئ من جلوس، والله تعالى أعلم. هذه فيها أولا أنك تأتي بالركن، لأن ليس السجود فقط عندما تنزل إلى تحت، ليس السجود فقط هو ركن، بل الجلسة بين السجدتين هذا ركن يجب أن تأتي بها. وعليه الجالس في الكرسي وهو قادر على الجلوس في الأرض هذا لم يأتي بركن الجلسة بين السجدتين التي هي في المشهور ركن من الأركان، فمن تركها بطلت صلاته على مشهور المذهب. واضح ولا لا؟ الله تعالى أعلم. قال: وإن فبقدر طاقته، وإن لم يقدر على السجود فليومئ بالركوع والسجود ويكون سجوده أخفض من ركوعه. فإذا صلى جالسا وأراد أن يومئ فليجعل سجوده أخفض من ركوعه، ولا يجب عليه أن يأتي بالسجود على قدر يعني على الأخير، يعني لا يشترط أن يذهب إلى آخر اللفظ، إلى محتمل آخر اللفظ، يعني يكفيه أن يومئ فقط. يعني شخص مثلا عنده جراح في جبهته وهو ما ينجمش يحط جبهته على الأرض، مش لازم له أن يوصل الأرض على الأخ، لا، يكفيه أن يومئ فقط ولو مجرد إيماء. إذا استطاع أن يركع ففي سجوده يومئ مجرد إيماء، ولا يشترط أن يبالغ في الإيماء
هذا ليس بمشترط بل هو مكروه وغلو، والله تعالى أعلم. فاليوم بالركوع والسجود ويكون سجوده كما قال أخفض من ركوعه، وإن لم يقدر صلى على جنبه الأيمن إيماء كما فصلناها، وإن لم يقدر إلا على ظهره فعل ذلك. واضحة هذه فصلناها الحمد لله. ولا يؤخر الصلاة إن كان في عقله وليصليها بقدر ما يطيق. نحن رأينا شروط الصلاة وشروط وجوبها طبعا وأدائها في السابق. ما رأيناش معينة لكنها في السابق، مش نعرف كل المسألة. ولكن المقصود هنا الذي أراد أن يقوله قال إن للصلاة شرطان مهمان قد يتزاحمان، اللي هو شنو؟ اللي هو دخول الوقت، اللي هو الوقت، أن الصلاة لا تصح قبل وقتها بل يشترط فيها دخول الوقت. وكذلك الشيء الثاني هو الطهارة، يعني يجب عليه أن يدخل للصلاة متطهر، ففاقد للطهارة ولا يجد الطهارة، يعني لا يجد الماء إلا بعد خروج الوقت، يعني تزاحم الوقت أو تعارض الوقت والطهارة هنا، يعني ما ينجم يلقى الطهارة ولكن في غير الوقت، والوقت موجود ولكن بدون طهارة. ماذا يقدم هنا؟ يقدم الطهارة، يقدم الوقت أهم من الطهارة. ولذلك شرع لنا الله عز وجل التيمم. ما شرع التيمم إلا للمحافظة على وقت الصلاة، وعليه فلا يجوز للشخص أن يؤخر صلاته مهما كان السبب، لا يؤخر الشخص صلاته عن وقتها الاختيار فضلا عن الضروري. الاختيار فإن أخرها عن الضروري، قريت الأوقات الضروري والاختيار أما قريتوها أوقات الاختيار والضرورة شادينها دوا. هذه لازم تتصور في المسلم الذي لا يعرف وقت الاختيار والضروري، يعني يتخبط خبطة عشوائية، لأنه هو الإنسان الذي يسافر ويشتغل ويمشي ويجي، هو رهن صلاته وعمله، فمن لم يستطع فإما أن يتشدد على نفسه ويوقف العمل في غيره، يوقف العمل ومصالحه ليقدم الصلاة التي كان يمكن أن يؤخرها ويحافظ على وقت الاختيار ويحافظ كذلك على تمام عمله. فينبغي للشخص أن يراجع أوقات الصلاة، وهذه من أهم أبواب الفقه. أوقات الصلاة من أهم مسائل أبواب الفقه والله تعالى عنه. إذن الشخص لا يجوز له أن يؤخر صلاته عن الوقت المختار، فإذا أخرها عامدا لغير أرباب الضرورة الثمانية المذكورة والمعروفة في الفقه، ومن أراد فليراجعها، فهذا منه الحق والناس والنائم وغيره والمكره. فهذا الشخص الذي أخر صلاته عن وقته المختار بالضروري آثم ويعتبر أداء، ومن أخرجها عن وقتها الاختيار والضروري فهو آثم بالاتفاق وهو قضاء وجب عليه قضاؤها بالإجماع إلا من كفر هذا الفاعل. إذن في خلاف وقت اختياري يا شيخ المذاهب، مالكي بالنسبة للمذاهب أنا لا أرى إلا بالالتزام بالمالكي، وكان هناك ما أرجح في مذهب آخر، كان دليل أرجح. كيف الدليل؟ يعني كيف سنعرف أن الدليل أرجح من غيره؟ هل نحن أهل لترجيح الأقوال؟ هذه فيها مسألة ربما ذكرناها مسألة ما طولناش فيها، مسائل الأدلة والرجحان. على كل حال جمهور العلماء يعني أخذوا بحديث جبريل رضي الله عنه الذي صلى بالنبي صلى الله عليه وسلم في وقتين، هذا هو الذي يفصل الاختيار من ضروري. هناك حديث آخر في صحيح مسلم كذلك يبين مع خلافاته، ولكن الجمهور أخذ بحديث جبريل والله تعالى أعلم. ولكن الفقه هو الالتزام بالمذهب، يعني قلت كل مسألة نحلها نخليها محلولة، يعني كأنها يعني موتور مسكر وحديث بالريمة، خليها محلولة، نقول أن أرجح هناك، يعني لا يمكن تصور الفقه بتمامه، لأن الفقه هي مدارس. طبعا هناك المذاهب فيها الصحيح وفيها
الخطأ. هذا في كل ما بعد النبي صلى الله عليه وسلم. كل شخص بعد النبي صلى الله عليه وسلم مذهبه الذي ذهب إليه سواء في أي مسألة من المسائل فيها صحيح وفيها الخطأ، ولكن تتبع المدرسة مهم لتكوين الفكرة الفقهية التي توصلنا إلى مراتب عليا من المراتب المتقدمة من الفقه. وأما فقه الاستعمال اليومي بتاع واحد باش يصلح سناده وكذا، هذا يمكن أن يأخذ من هذا ويقول أن هذا راجح وغيره، كما هو تفصيل أن الراجح ما يوجد أصلا. الراجح لا يمكن معرفته، قد يوجد ولكن يصعب معرفة الراجح. ولذلك يذكرون في القواعد الأصولية وكذلك الفقهية: هل المجتهد واحد؟ هل المصيب واحد؟ أو هل قالوا هل كل مجتهد مصيب أم المصيب واحد؟ هذا خلاف كبير بين العلماء. هل كل من اجتهد هو مصيب، أو أن المصيب واحد وأن الله عز وجل له حكم واحد في كل قضية أصابه من أصابه وأخطأه من أخطأه؟ وهناك طائفة كبيرة عليها الغزالي والنووي وعياض وابن الحاجب وغيره وابن شازم وابن بشير وغيره من كبار الأئمة يقولون أن كل مجتهد مصيب وأن حكم الله تبع لحكم المجتهد، فحيثما وضع المجتهد إصبعه على حكم فهذا حكم الله فيه، هذا حكم الله في تلك المسألة. ولذلك يقول صاحب القواعد الفقهية: هل كل من له اجتهاد واجد، أي مصيب، هل كل من له اجتهاد واجد فيما لضم النسب أو واحد؟ وكذلك يقول صاحب القواعد كذلك: هل اجتهاد أو إصابة تجب؟ هل يجب الاجتهاد أم تجب مجرد؟ هل يجب الإصابة في الحكم أو تجب مجرد الاجتهاد؟ وهذا هو الراجح المعتمد عندهم، أن الاجتهاد هو الواجب، وأن المجتهد لا يجوز له أن يقلد مجتهدا آخر خالفه في الرأي. هذا هو الاتفاق. يعني الشافعي ما يجوز يقلد مالك، ولذلك الشافعي عندما سئل عن مخالفته مذهب زيد بالفرائض قال رحمه الله تعالى: كيف أقلد من لو عاصرته وحاججته لحججته؟ يعني وتحاججنا، خصمنا في الحجاز لغلبته في الحجة، فدل هذا على أن المجتهد لا يجوز له أن يقلد مجتهدا آخر. الله والمسألة تطول، الله أعلم. إذن نرجع. قال المصنف رحمه الله تعالى: ولا يؤخر الصلاة إن كان في عقله إلا قال ولا يؤخر الصلاة إن كان في عقله. المقصود أنه لم يغب عن عقله سواء بإغماء أو بجنون، فهذا يرفع عنه القلم إن غاب عن عقله. وإلا ما دام في عقله، لأن الشريعة والأحكام منوطة بالعقل، ولذلك من شروط التكليف التي رأيناها لم نراها. شروط التكليف شنو هي؟ العقل والبلوغ. العقل والبلوغ. المكلف هو العاقل البالغ غير مكره ولا ملجأ ولا غافل. نعم. نعم. ولكن هذه الخمسة هي المعتمدة في الأصول: العاقل البالغ غير غافل ولا ملجأ ولا مكره ولا ملجأ، فمن فقد عقله هذا ليس مكلف، فليفعل ما شاء من الأفعال فهو ليس بمكلف أصلا إذا كان مطبق، إذا كان يعني ذهاب عقله ذهابا مطبقا لا بسكر حرام، لا بسكر حرام. وأما إن سكر سكرا حلالا، شرب برشا يعني تقع هذه، قد يشرب الشخص شيء فيذهب عقله فهذا حلال، يعني لم يقصد الحرام. وأما إن قصد الحرام فهذا يأثم على تفصيل عندهم، الله تعالى أعلم. ولذلك قال المصنف رحمه الله تعالى: ولا يؤخر الصلاة إذا كان في عقله، جمع فيه عقل فليصلي في أي حالة. المقصود أنه يصليها إذا المهم أن الوقت، أن دخل الوقت وما زال عقله، فليصليها سواء
بطهارة أو بغير طهارة على تفصيل، أو إن شاء الله يذكرها تفصيل طهارة ولربما أن تقولها، أو بطهارة أو بقيام أو بغير قيام آت بالأركان أو لم يأتي بالأركان، المهم أنه يصليها على قدر طاقته ما دام الوقت دخل وفيه عقل، والله تعالى أعلم. ويصليها بقدر ما يطيق، وإن لم يقدر على مس الماء لضرر به أو لأنه لم يجد من يناوله إياه تيمم. إذا من لم يستطع إيجاد الماء أو خاف من استعماله، يعني لم يجد الماء أصلا، أي فاقد الماء أو الخائف المريض. يفصلون الشخص لا ينتقل إلى التيمم، رأيتوه بالتيمم في الماء. تعرفون أن التيمم لا يتيمم شخص إلا في حالتين: حالة فقدان الماء أو حالة المرض. حالة المرض تنقسم إلى 3 أقسام: إما أن يكون خاف حدوث المرض، وهذا الذي يسمونه مريضا حكما، هو مش مريض أصلا لكن خاف حدوث المرض، هذا مريض حكما. والآخر المريض الحقيقي هو الذي خاف ازدياد المرض أو تأخر المرض، هذا 3. وإلا فقدان الماء، هذا هم الأشخاص اللي توفرت فيه شرط من هذه الشروط، فهذا جاز له أن يترك الماء في المريض، أو الآخر ينتقل إلى التيمم لأنه فقد الماء، والله تعالى أعلم. ولذلك قال: وإن لم يقدر على مس الماء لضرر أي مرض به أو لأنه لم يجد من يناوله إياه، وخاف من الوصول إلى كذلك خاف من وصول الماء كفاقد الماء الذي خاف مثلا الماء مثلا في الدورة ويعرف في الليل مثلا 3 الصبح مثلا يعرف أن الجماعة دائما فم جالسين يعملوا بركاجات وغيره ويخاف على نفسه أن يعمل بركاج، هذا كالفاقد الماء جاز له أن يتيمم، والله تعالى أعلم. قال: وإن لم يقدر على مس الماء لضرر به أو لأنه لا يجد من يناوله إياه تيمم. فإن لم يجد من يناوله ترابا تيمم بالحائط إلى جانبه إن كان طينا أو عليه طين، فإن كان عليه جص أو جير فلا يتيمم به. إذا الشخص هذا يتيمم بالتراب، كما تعرفون أن التراب أفضل من الحجر، يستحب التيمم على التراب الذي يكون في مكانه أي في مكان التراب، وأما نقله فيكره مع وجود غيره. والتيمم على التراب مع وجود الحجر، والتيمم على التراب المنقول أفضل من الحجر في مكانه، يعني تنقل شوية تراب في سقط تتيمم عليهم. مثلا عندك في الدار تعمل صينية مثلا افترضنا، كما أراد الشخص من يعمل حجرة ويحب يأتي بالأكل ويعمل صينية فيها تراب يعطيه وبريد ويتيمم على هذا التراب محول في صينية أفضل من الحجر، ولو كان ذلك الحجر في مكانه، ولو كان ذلك الحجر إذا التراب المنقول أفضل من الحجر في مكانه. فهذا الشخص الذي لم يستطع التيمم على التراب ولم يجد مناولا له، من لم يستطع استعمال الماء ولم يجد مناولا له فليتيمم على التراب. فإن لم يجد على التراب كذلك مثل التراب على الصعيد مطلقا، سواء ترابا أو حجرا أو غيره مما يصعد على وجه الأرض، فليتيمم عليه قبل خروج الوقت. وكذلك جاز له أن يتيمم على الحائط إن كان من طين. تعرف حيطان البوادي وفي السابق خاصة كانوا الطين هذا الصلصال وكذا يخلطوه، إما يخلطوه بالقش بتاع البقر هذا اللي يأكلوه، وإلا بالرماد، ويشد يعني تولي تتماسك أكثر ويبنوا به حيطان. فهذا أصلا يكون تراب أصلي مش مطبوخ ومخلط بشوية من الأشياء الخارجية. فهذا إن كان التراب أو طين أكثر غالب فجاز له أن يتيمم عليه، وإن كان الآخر غالب فلا يجوز أن يتيمم عليه. وظاهر كلام المصنف أنه إلا إذا ألجئ لذلك، وليس كذلك، بل جاز للصحيح سواء كان صحيحا أو مريضا، بالأولى أن يكون مريض أن يتيمم على الجدار من الطين بلا كراهة.
هو مقصود المصنف مفهوم كلامه، مفهوم مخالفة كلامه أنه إن كان صحيحا، إن كان مريضا جاء رخص له، فكأنه إن كان صحيحا لا يرخص له البتة أو يكره في حقه، وليس كذلك، أو يكره في حقه، وهو المعتمد أن المقصود أنه يكره في حقه لا يحرم، يعني جاز للمريض دون كراهة، وأما الصحيح يكره في حقه، هذا كلامه، ولكن المعتمد أنه بلا كراهة سواء للمريض أو للصحيح، ولمريض حائط من حجر كما قال أحد العلماء، ولمريض حائط من حجر والطين كذا في الأشهر، يعني المشهور أنه جاز لهم بدون كراهة، وللمريض حائط من حجر والطين كذا في الأشهر. إذن وإن لم يقدر على مس الماء لضرر به أو لأنه لا يجد من يناوله إياه تيمم كملنا هذه، فإن لم يجد من يناوله ترابا تيمم بالحائط إلى جانبه إن كان طينا أو عليه طين، إن كان طينا ولا مغلف بالطين ولا طين كما قلت لكم قش أو طين حلفة وغيره من الأشياء، فإن كان عليه جص اللي هو الجير، يعني الطين هذا مغلف بالجير، فلا يتيمم عليه لأنه دخلت فيه الصناعة، هذا لا يجوز التيمم عليه. السيدي افترضنا أن الشخص فقد هذا كله، فقد الماء وفقد التراب، وهذا يقع للمسجونين أكرمكم الله تعالى. المسجون يكون في غرفة لا يعطوه الماء ولا يعطوه وليس هناك تراب، فالمشهور المذهب وهو قول مالك رحمه الله تعالى أنها تسقط الصلاة عليه ولا يقضيها، لا يؤديها لأنه بغير طهارة ولا يقضيها. هناك أقوال أخرى في المذهب، وقول أشهب هو القول الذي عليه جمهور العلماء، وهو الذي مشى عليه ابن عبد البر في التمهيد، أنه يصلي ولا يقضي، أنه يصلي حاضر ولا دون طهارة ولا يقضي، وهذا هو الذي تؤيده كما قال ابن عبد البر، تؤيده الأدلة وتؤيده مشروعية التيمم، لأن ما شرع التيمم إلا للمحافظة على الصلاة. لذلك من فقه الصحابة يوم فقدوا الماء قبل مشروعية التيمم صلوا دون تراب، لا يعرفون مسألة التيمم، فزادت مشروعات صلوا دون تراب. هناك بيتين نظمت في هذه الأقوال في المذهب، لم يجد ماء ولا متيمما، فأربعة الأقوال يأتين مذهبا يصلي ويقضي. هذا قول ابن القاسم، قال يصلي ابن القاسم الآن ويزيد يقضيها من بعد يقضيها، يصلي ويقضي عكس ما قال مالك، وما قال مالك لا يصلي ولا يقضي وهو المشهور، وأصبغ يقضي، قال أصبغ من المالكية المصري كذلك يقضي فقط، يعني ما يصليش الآن يلقى الماء أو التيمم يقضي. والأداء لأشهب تكملة البيتين. وبيت ثالث يقول فيه يتممه أحد العلماء كذلك، قال وللقابسي، القابسي والقيرواني صاحب الرسالة، مؤلف الرسالة صاحب القابسي، والقابسي ذو الربط يومي لأرضه بوجه وأيد للتيمم مطلقا. قال القابسي أنه المربوط، الشخص كما قال المربوط ولا يمشي نص التراب ولا نص الأرض، هذا يومئ بيده ووجهه كأنه أومأ للتيمم ويصلي، والله تعالى أعلم. قلنا قال المصنف رحمه الله تعالى نعم والمسافر يأخذه الوقت في طين قد خاض لا يجد أين يصلي فلينزل عن دابته ويصلي فيه قائما يؤمن بالسجود أخفض من الركوع. الشخص المسافر الذي وجد في طريقه الخضخاض، والخضخاض هو الطين الرقيق، تعرفون الخضخاض شفتوه في التيمم. الأصل أن في التيمم يذكر المصنف رحمه الله تعالى، أو المصنفون، ما أعرفش أنا أذكر ولا لا، المصنفون يذكرون
أجزاء التراب يمثلون ببعض أجزاء الأرض التي يتيمم عليها أو الصعيد التي يتيمم عليها، ومنها الخفاض، والخفاض هو الطين الرقيق. والحمأة هو هي شنية؟ الحمأة هي شنية؟ ها؟ ما قلتهاش التيمم ولا؟ لا، الحمأة هي رحمه الله تعالى نسميها احنا بالغرام، لكحة بغرام. فنرجع إلى الخفاض. الخفاض هو الطين الرقيق. تعرفوا ساعات توقع تسب الطر في بلاصتين وتعدى الكرهب ولا تعدى الدواب، يولي يتخلط الطين مع الماء، ما عادش الماء وحده، يولي طين رقيق بحيث أن ترمي فيه حجرة يتنطر لكن يكون طين. مفهوم؟ هذا هو الخفاض. الخفاض إذن الطين الرقيق. هذا الشخص الذي كان مسافرا ومرت دابته على هذا الخفاض، يعني بلاصة فيها برشا خفاض، وأراد أن يصلي. هل ينزل ويصلي في هذا الخفاض؟ يعني مش يتمسخ ثوبه، مش يتمسخ وجهه كل، أو يصلي على دابته أو ينزل كما قال المصنف هنا، ينزل من دابته فيقف ويستقبل القبلة ويمس الأرض برجليه ويصلي من قيام ويومي إلى صلاته كاملة. فإن خاف من التلطخ كان الخفاض كثير فليبقى على دابته وتتوجه الدابة إلى جهة القبلة، هذا في فريضة طبعا، وليصليها على الدابة والله أعلم. نعم في فريضة صلاة. أنا كنت بيت في هذا الموضوع لكن لا أستحمل الآن لخوفنا تلطخ الثياب. جازت صلاتنا على الدواب لخوفنا للخوف من تلطخ الثياب. كنت نظرت هذا الموضوع في بيت، قل جازت صلاتنا على الدواب لخوفنا تلطخ الثياب. فتلطخ الثياب فقط الكثير يوجب أو يرخص لك أن تصلي على الدابة مستقبلا إلى القبلة، والله تعالى أعلم. نعم؟ خاص بالمسافر؟ نعم والله الله أعلم. الله أعلم خاص بالمسافر أم لا؟ نعم الله. لا أستحضر الآن، هو هنا ذكر المسافر ولكن لا أستحضر هنا هل يخصصون إلا المسافر أم لا، لأنهم قد يقولون أن العلة في المسافر أنه لا يجد ثيابا أخرى بخلاف الحاضر، والله تعالى على كل حال. هنا ذكر المسافر ولا أستحضر مسألة بتمامه. فرض من أفاق جنوبا وإن اغتسل قبل الشروق، وإن اغتسل فاته وقت الصلاة يتيمم أو يغتسل؟ نعم يتيمم، لأن المحافظة على الوقت قلنا أولى من الطهارة. الطهارة لها بديل وهي التيمم، ولكن الوقت ليس له بديل. فمن استيقظ قبل شروق الشمس أو قبلها أو انتبه مطلقا استيقظ غيره ولم يجد ماء، وحتى إذا كان أراد الوضوء يعني ما وجد أو إن توضأ يخرج الوقت، فهذا وجب جاز له بشروط أن يتيمم إلا إذا بدأ في الوضوء فلا يتيمم ويستمر في الوضوء، والله أعلم. ولذلك قال ليس ولذلك يعني أخرجنا موضوع آخر. قال المصنف: والمسافر يأخذه الوقت في طين خضخاض لا يجد أين يصلي فلينزل عن دابته ويصلي فيه قائما يومئ بالسجود أخفض من يعني ينزل في الخضخاض ويصلي بالإمام قائما يومئ بالسجود أخفض من الركوع، فإن لم يقدر أن ينزل فيه صلى على دابته إلى القبلة. من الجمش يعبط في الخضخاض هذا يصلي على دابته إلى القبلة طبعا، لأن الصلاة في السفر على الدابة جاز أن تكون لغير القبلة، ولكن في الفريضة لا تجوز إلا للقبلة إلا في حالة واحدة وهي حالة المسايفة، حالة صلاة الخوف. وللمسافر أن يتنفل على دابته في سفره حيثما توجهت به إن كان سفرا تقصر فيه الصلاة. إذا كان الشخص أراد أن يتنفل
فجاز له أن يتنفل ولو على دابته في حالة واحدة إذا كان هذا السفر سفر قصر، وجاز له دون كراهة أن يكون مسافرا ويصلي على دابته، ولا يشترط في حقه أن يكبر تكبيرة الإحرام متجها إلى القبلة، بل كل أفعاله من تكبيرة الإحرام إلى السلام إلى اتجاه الدابة التي هو فيها، والله تعالى أعلم. إذن فإن لم يقدر وللمسافر أن يتنفل على دابته في سفره حيثما توجهت به، إن كان سفرا بشرط أن يكون هذا السفر تقصر فيه الصلاة، إن كان سفرا لا تقصر فيه الصلاة لا يجوز الصلاة على الدابة. قال وليوتر على دابته إن شاء ولا يصلي الفريضة وإن كان مريضا إلا بالأرض. قال وليصلي الوتر سواء تنفلا أو الوتر، وخص الوتر بذلك لأن الوتر مختلف في وجوبه، وأخذ المالكية يعني تأكد سنية الوتر من فعل النبي صلى الله عليه وسلم، أنه لم يكن يترك الوتر لا في حضر ولا في سفر، وكان يصليها عليه الصلاة والسلام على دابته. فالشخص بعد الفرائض جاز له أن يتنفل ما شاء على الدابة، واليوتر كذلك. والتنفل المقصود به هنا مطلق التطوع الذي يدخل فيه السنة والرغيبة ومطلق النافلة. ولا يصلي الفريضة، قال لا تصلى الفريضة على الدابة إلا في الاضطرار، كما سيذكر لنا بعض أحوال الاضطرار. قال ولا يصلي الفريضة وإن كان مريضا فلينزل على الأرض ويصلي من الأرض إلا بالأرض، يعني لا يصلي الفريضة إلا بالأرض، إلا أن يكون إن نزل صلى جالسا إيماء لمرضه فليصلي على الدابة بعد أن توقف له ويستقبل بها القبلة. قال إلا فالشخص يجب عليه كما قلنا أن يصلي في الأرض إلا في حالة ولو كان مريضا، إلا في حالة واحدة. المريض الذي سننزله من الدابة ليصلي على الأرض سيصلي إيماء على الأرض، فليومئ من دابته ولا يومئ على لا جاز له أن يومئ على دابته. والإيماء على دابته يختلف إن كان في الفريضة وإن كان في النافلة. فإن كان في النافلة فليومئ باتجاه قربوس الدابة وهو ظهرها أو ما قبله من الدابة، فليومئ على ما قبله من الدابة. فإن كانت فريضة فتوقف الدابة وتستقبل القبلة، واليومئ للأرض لا للقربوس. مفهوم؟ يعني إذا أراد أن يومئ فاليومئ للأرض، وإن كان لابسا عمامة فليكشح عن مكان سجوده لا يومئ، ومكان سجوده جبهته ملففة بعمامة. هذا تعرفون أن العمامة إذا أراد أن يصلي شخص سواء بعمامة ولا بونيه ولا أي حاجة على جبهته، إن كانت جازت طرية والطريتين أن يزد عليها، وإن كانت 3 طريات فهذه تكره. وأما الإيماء يشترط فيه الكشف عن موضع السجود. إذن المتنفل يومئ ويصلي على الدابة ولا يشترط أن يستقبل القبلة، واليومئ لاتجاه الدابة أو لقربوسها، وهو سواء كانت ناقة فما أمامه أو ظهرها أو غالبها أو غيره. وإن كان مفترضا يعني يصلي فريضة من إيماء فليومئ إلى الأرض من الدابة، والله أعلم. فليصلي على الدابة بعد أن توقف له ويستقبل بها القبلة، والله أعلم. أعطيناك السؤالات. استغفر الله سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. يا طالب العلم أقبل لنور رب المنزل.